السلام عليكم متابعينا الكرام، مثل ما عودناكم على كل شيء جديد بعبايات كاكي من حمودي الايطالي. بسام، شلونك اخوي؟ حبيبي. على خير المحل حبيبي. يسلمك، خير. شلونك يصيبك. حياتي؟ بعد قلبي. متابعينا الكرام، شوفوا لنا بسام ايش عنده شغلات حلوة ما شاء الله بصف محل كاكي من فتحوه جديد، قلنا لكم عليه وعندنا أستاذ الشغلات مصطفى، الموجودة كل شيء كلها موجود عندنا ان شاء اصلية الله. وشغلات راقية. كل شيء موجود عنده ان شاء الله. إن شاء الله، إن بهارات، شاء الله. اعشاب، زيوت، عسل طبيعي، كل شيء موجود. ما شاء الله تبارك الرحمن. هسه نروح نشوف كاكي من اليوم ايش عنده وايش جاي يسوي. كاكي من هاي جاي يسوي؟ ها حبيبي. جاي يسوي؟ ما تسوي شيء. هاي شنو ما شاء الله؟ لا مصطفى، لا تصور حبيبي، لا تصور. ليش ما نصور لا كاكا؟ تصور قلبي، لا تصور. اي ما شاء الله، هذا رزق رب العالمين، ليش ما نصور؟ إي مو انت تفضل، تعرف الله من خير تجيب. وبركة. الحمد الله لله خير يسكاك وبركة. مصطفى، تصور رحمه لا، على لا، لازم والديك. نصور، تعال. لازم. تعال حبيبي تعال، احنا كل يومين اقول لكم نجيب غراض، بس مو قلت لك صور صور الغراض. لازم، ما يخالف. شوف حبيبي هذا الجمال، انزل عليه، انزل عليه، انزل عليه، انزل عليه، شوف الجمال، شوف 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 شوف. هاي خليجي، خليجي كامل مواصفات، ابو الطباقات. شوف الجمال ما شاء الله. شوف هذا، شوف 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 شوف، اكثريته يحبون هيك. على قولتك شغل قليل جماله هواية. رحم الله والديك، بس فد شي يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. عنوانك وين كاكا؟ حبيبي عنواني كركوك راس جسر، جسر الصغير. مقابل ازياء حمودي الايطالي. رحم الله والديك.